نزلت وأصبحنا من أتباع هذا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ما هو اتباع الرسول؟ هو الوفاء بما عهدنا عليه معه، هو العمل بتعاليمه ووصاياه جاهدين، والإيمان الكامل بصدق تعاليمه. والآية الأخرى هي في سورة الصف، حيث قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. الآن يترجم أمير المؤمنين هذه الآية إلى الأردية: من أنصاري إلى الله يعني من ينصرني في هداية الناس إلى الله تعالى. فأصبحوا ظاهرين يعني فأصبحوا غالبين على أعدائهم. فالغلبة كتبت للمؤمنين بالمسيح، وهذا هو قدر جماعات الأنبياء في كل زمن. لقد ضرب الله هنا مثال حواري عيسى تنبيها للمسلمين إلى أن يكونوا أنصار الله، أي عليهم أن يؤمنوا بالمسيح الموعود ويكونوا من أنصاره ولا يكونوا من الكافرين به. فمن منة الله علينا أنه قد وفقنا للإيمان بالمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام وأدخلنا في زمرة المصدقين به. فمن واجبنا الآن أن نتبع هذا العاشق الصادق للرسول صلى الله عليه وسلم حق الاتباع حتى نستطيع نشر دين المصطفى صلى الله عليه وسلم في العالم، وحتى نقوي إيماننا ونخلق في أجيالنا ذلك الإيمان الذي سيخلق أنصار الله باستمرار على التوالي، ويكونون هناك أنصار بعد أنصار إلى الله. ولا يمكن ذلك إلا إذا وضعنا عهد بيعتنا في الحسبان وأن نعرض كل ما ورد فيه من بنود على أولادنا بأسوتنا الحسنة. عندئذ سوف يرفع النداء دائما من أنصار الله، من أنصار إلى الله، وسوف يولد أنصار الله باستمرار في كل جيل. لقد قلت في الخطبة الماضية أيضا أنه عندما أصبح بعض الملوك مسيحيين فنال أتباع المسيح الحرية، ولكن قل إيمانهم ووقعوا في الشرك. والله الأحد أصبح في المؤخرة ورفعوا عبده العاجز وجعلوه إلها وندا لله تعالى. أما أتباع المسيح المحمدي فعليهم أن يبذلوا كل ما في وسعهم لكي لا يسري هذا الشرك فيهم، بل في أولادهم، وحتى يكونوا عابدين لله حق العبادة، وحتى ينشروا رسالة الله التي وصلت إلينا عن طريق رسول صلى الله عليه وسلم، والتي قد
قد كتب الله أن ينشرها على يد المسيح السلام وجماعته، فيجب أن ننشر هذه الرسالة بعد أن نصبح أنصارا للمسيح المحمدي، وليس أن نكتفي بذلك، بل يجب أن نرسخ عظمة هذه الرسالة في أولادنا حتى يكون فيهم في كل عصر من يرفعون هتاف نحن أنصار الله حتى يزداد عددهم. وحتى نرى غلبة الإسلام على الأديان كلها بكل عظمة. إن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد قدم الأمر الأول في شروط البيعة وهو الاجتناب من الشرك. لما يسري التأثير الجيد الإيجابي لهواري المسيح الموسوي في أولادهم، فلذلك أدى هذا الأمر إلى نشر الشرك في أولادهم، وذلك لأنهم لم يعملوا بتعليم المسيح الذي جاء به، وهكذا ضعف إيمانهم، ولأنهم قد لم يكترثوا بضعف العلاقة مع الله عز وجل ولم يمتنوها ويقووها. ولكن أتباع المسيح المحمدي ينبغي عليهم ألا يدعوا الإيمان والعلاقة مع الله عز وجل تضعف، وينبغي أن يراوا ألا تضعف هذه العلاقة مع الله في أولادهم أيضا. في السابق في أتباع المسيح الموسوي قد ضعف الإيمان والعلاقة مع الله حتى أدى ذلك إلى الشرك. والآن يمكن أن تروا إلى المسلمين الآخرين الذين رغم أنهم يدعون مسلمين ولكنهم مع ذلك يلجؤون إلى القبور وإلى بعض زعمائهم الدينيين، ولكن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام هو وحده قد آتانا هذا التعليم الناسي الذي يجنبنا من الشرك، وهو الذي قد نبهنا إلى الأخلاق العليا وإلى أداء حقوق العباد. وكذلك وجه إلى كل أحمدي وكل من ينضم إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، فقال له يجب أن يعاهد كل مبايع أن يجتنب الشرك، وكذلك أن يواظب على الصلوات الخمسة بحسب ما أمره النبي صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى والنبي صلى الله عليه وسلم. والآن ينبغي أن نرى ماذا قال الله عز وجل بخصوص الصلاة. يقول الله عز وجل في سورة الفاتحة: إياك نعبد، ثم علمنا الدعاء بأننا نستعين بك حتى نتمكن من عبادتك بحسب ما أمرتنا به، فإننا لا نقدر على ذلك، فلذلك إننا نستعين بك أن توفقنا لذلك. فإذا تضرعنا إلى الله عز وجل بهذا الدعاء بأن يوفقنا لعبادته بحسب ما أمره، فإن ذلك سوف يجعلنا أمام أمر الله عز وجل المتعلق بإقامة الصلاة، وهكذا سوف نرفع مع مستوياتنا في إقامة الصلاة وننتبه إلى أداء الصلوات الخمس. يقول الله عز وجل: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
فالاهتمام بالصلوات والمداومة عليها والمحافظة عليها هذا من واجب المؤمن، وخاصة تلك الصلاة التي تأتي أثناء أعمالنا وتأتي أثناء أوقات نومنا وتعبنا، فينبغي أن نحافظ على تلك الصلاة. فهنا في هذا الأمر الواحد، هذه الآية الواحدة هي شملت المحافظة على الصلوات والمداومة عليها. وإن حفاظة الصلوات من قبل المؤمن سوف يؤدي إلى ازدياد إيمانه، وكذلك إذا أدى حق العبادات والصلوات فإن ذلك سوف يجعله يقدم أسوة طيبة لأجياله، وهكذا يوفق الله سبحانه وتعالى أولاده أن يقتدوه وأن يجعلوهم يحافظون على الصلوات. وكيف يؤدى حق العبادة والصلوات؟ وإن كثير من الناس ومنهم الذين ينضمون إلى مؤسسة مجلس أنصار الله متقدمون في السن، إنهم مواظبون على الصلوات ولكنهم لا يعرفون كيف يؤدوا حق الصلاة. فعلى هؤلاء الذين تقدموا في هذا السن ينبغي أن يراعوا الاهتمام بصلواتهم، وكذلك يجب أن يهتموا بصلاة أولادهم ويراقبوها. وإن لم يخبروا أولادهم في الصغر عن أهمية الصلاة، فإن عندما يكبر هؤلاء الأولاد فالآباء يقسون عليهم، وهنا في بعض الأحيان الأطفال يحيدون عن الطريق السليم ولا يقبلون قولهم. وفي هذه الحالة يكون الأب مواظبا في الصلوات، ولكن تعامله مع الزوجة والولد والأولاد لا يكون جيدا، فإن تصرفه مع الأولاد والزوجة يجعل الأولاد يفكرون أنه ربما هذه الصلوات قد أدت به إلى أن يتبع هذا السلوك الجلف والقاسي. فلذلك إنهم يحتالون لكي لا يصلوا الصلوات. فإذا كان الأب يؤدي حقوق زوجته وأولاده في هذه سن 40 التي هي تعتبر سن النضوج، فلا بد أن ذلك يؤثر على أولاده وزوجته أيضا. ولكننا إذا فكرنا في هذا الأمر فسنجد أن كثيرا من هؤلاء لا يواظبون على الصلوات. فإذا لم يكونوا كذلك فكيف يتوقعون من أولادهم أن يفعلوا ذلك؟ وإن لم يفعل ذلك أولادهم فكيف يتوقع منهم أنهم سيبقون ملتزمين بالأحمدية ومنضمين إليها؟ إن القدامى كانوا يركزون على الصلوات وكانوا منتبهين إلى ذكر الله عز وجل، وكانوا يلاطفون أولادهم ويحاولون أن ينشئوا علاقتهم مع الجماعة. وكذلك إن تصرفاتهم وأقوالهم كانت مؤثرة على أولادهم، فلذلك كانوا يطيعونهم. فإنني أقول لأنصار الله أنهم إذا كانوا يريدون أن يعدوا حق كونهم أنصار الله فينبغي أن يحافظوا على الصلوات وعلى عباداتهم، وأن يؤدوا حق ذلك بأن يخلقوا من أولادهم من يواظبون على الصلوات ويؤدون حق العبادة.
ثم نبه المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام إلى هذا الأمر أيضا، أنه ينبغي على المبايع